كلفا حمل فرقاك عزوه واخو جار عصريه ما شفناك دقوا لطم صار ما طيحن ومعروف من صغره بريح المثل وقفه يموت يستنكف يطيح الله أنا الصدق سويت عبرة لزماني حاول يهزني وباب خيبر لقاني ما أنصفه والقاب ملتخ إشاعة والله اضحك على العوز ما غثني ساعة شهد اركض لما تنهاب وجناحك يطول سبقة دم وتريد بمدعب تصول انهدم وغد تراب وانع لبابك انهدم وغد تراب وانع لبابك طرعاقك ونقذيب راوين نابك بعازة الغربير كلش هالايام ارد افرد الناطور عن الغفا ونام خل تفرح الحولان والسر تذيعه للحولة صار الصيت مو للوسيعة تنتنحر الجروان وبرد روطه هسست كان الشاي ما بيه خوطه الما يعرف حساب شمص بعيده صاير فطن وياي يحسب بعيده عاد عاد وزيد عاد الما يعرف حساب شمص بعيده صاير فطن وياي يحسب بعيده والموعد ما يوم تعدل الفلوس اي والله اي والله راس البصل هم راس من نحسب الروس والمن بي يقول قطع وجزلحة وانا على جار الشال لابس سم اسود ياهل مثلنا اليوم من ينقص يزود راس الرمح مكسور ونعارش بعود الله الله انتي الدنيا وياك مشعلك يفك ما اشوفك من تصير كعبة بمضيفك الله من مثل من تختار سيف ونحر صار وبشدة من تحتاج تلقاني دينار نحسب حساب بعيد هل ما حكينا صح احنا الاول دوم بس ما طغينا ما ظل قصر لا كوخ ما طب زاير حتى البخيل وياك مردانة صاير من تقرا 10 سنين يا المومن بهاي ما اقنع العباس ما وصل الماي ودكم نطيح بضيج بس احنا ودنا نحطكم على الروس شي غير عدنا ما تسوى ضوج عليك ضيعت صيتك عوشي عز عطوط يركض لقيتك واسمح لك الخيرين قالوا لعوفه موش انت ابوك صغير بعيون اشوفه لا مفترس غزلان لا ناحر الجيش قاهرنه بالحصين ما يستكن ليش بكثر ما بالروح عزه وحكي كبار بنفسك تقول احايا بنادم امرار طولت يا ما بيك نقطة حيا وماي ما
ما نايم من العام قالوا له ظنجاي من شفته صحت حوب الجنه شلي كفرني وانا سنين صايم وصلي روح على غيره وشوف منه اللي يفيدك ما ارد لك من تصير روح امي بيدك لسا عمد جد بيك وانت الردي وشين والموقف الموزين منك قلت زين لا كافر ولا يوم غامز لجارة شاوكت ليش وياي عيا وغبارة اكفت وراح الخير مدر الله شاله بس بالاسم ملاك ما عندي تاله اكفت وراح الخير مدر الله شاله بس بالاسم ملاك ما عندي تاله فشته بقفاي تصير برنه وطويله زلمه لي غثني قباض وجها حنيله صح قيدوك سنين بس هذا ما فاد لو ما ضريحك كان مهجور بغداد لا يرهم النقاب لا ترهم نبوق ديان فاضحنا بالسوق قالوا ركن ويطيح رادول وموتي عركة وقضت ربحان فرزنت اخوتي اتناوبون طروح حش بالمنايل ربعوا وقلت وطحين حد للمرايل طبعا تضيع حقوق الحادث اعطوك كل ما صفت للخير ابن الزنا يخوف